الفكرة من وراها انه هيدي البطولة كثير مميزة، نحن جايبين اقوى رجال بالعالم ليجروا الشاحنات باول بلد عربي بالعالم، ولا مرة صايرة هيك بطوله، فحبينا نفرجي انه كمان بالدول العربية فينا نعمل هيك بطولات.